سلام. خليك انت ثابت، انت خليك ثابت. يا رب بس تمام. الله يقويك، الله يرضى عليك. فيكم شيء؟ الحمد لله كلكم ما كلكم وامك واختك وينهم؟ امك واختك؟ امي واختي طلعوا مو بالبيت يعني، المهم مو بالبيت. لا. ايه والله مو بالبيت. خلاص الامور كلها محلولة. السلام عليكم. السلام. كلها محلولة. كنت على السطوب، فوق كنت على الزاوية. قعدت اسبوع عليها. أول مرة بشوف هيك دمار هيك عنا. كثير كثير يعني. يلا.